سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكون صحتكم ممتازة كي تلحق لكم هاد la vidéo. صباح النور والسرور عليكم خواتاتي. ان شاء الله اللي تشوف la vidéo دركا مع الصباح نقولها صباح النور والسرور عليك، واللي تشوف la vidéo في المساء نقولها مساء النور والسرور عليك اختي وبنتي وامي. شوفوا الوصفة تاع اليوم. شتو الوحدة كي تتشهى هكذا الحاجة مرة على مرة هاي ديرها. هذه الوصفة ماشي تاع كل يوم، هذه بكبوكه. كاين اللي دوك تلقاوهم يقولوا هاي جابت لنا العيد يجري، العيد الكبير. لا لا، بصح راكو تعرفوا، مرة على مرة هكذايا الوحدة كي تتشهى الحاجة تطيبها. كيما شفتوا، هاد الوصفة نديروها bien sûr في العيد الكبير، sinon في الايامات الاخرين، بالك كل شهرين مرة، كل 3 شهور مره. البكبوكه ما تندارش بزاف. وكاين اللي لا لا، كاين كل شهر لازم ياكل البكبوكه. تعرفوا البكبوكه ثقيلة شوية بصح بنينه، يعني الله يبارك. كيما شفتوا، كي تشرو هكذاك الدواره نقوها مليح، ديروها بالماء سخون و يعني ملطوها مليح، يعني كرطوها مليح، اغسلوا هذوك اللي معاها bien بالماء والملح، غليوها bien sûr، ومن بعد تيك قطروها، قطعوها وديروها في كوكوط كيما انا هكذا. درت لها الزيت، الملح، فلفل كحل، العكري و الكروية bien sûr، اهم حاجة الكرويه. نخلطو مليح مع البصل. انا درت حبه بصل كبيرة مرابيه وزدت معاها تاني حبيبه بصل هذاك الطويل، هذاك تاع اللي نديرو به المحاجب، بصل الاخضر هذاك. درت لها تاني حفنة من لاباس بها، يعني تاع الحميصه. و bien sûr البكبوكه فيها الشحمه. درت معاها شوية توم مصبر. اللي ما عندهاش توم مصبر، bon كنت وريت لكم كيفاش تصبروا التوم. اللي عندها quantité تاع التوم، bien sûr تنقية، تغسلو، تشلو مليح، تقطرو، ومن بعد تيك ترحيه في ال robot، دير له الملح والزيت هكذا يتصبر، يقعد كتر من عام في الفريجيدار عادي، ما يصرالو والو. ولا حبيتو تكونجليو كونجليو، انا نكونجلي وندير في الفريجيدار. كيما شفتو هكذايا، الا ما عندكمش توم مصبر، ديروا زوج سنات توم، قطعوهم طراف صغار. وشوفوا هناني درت طوماطيش تاع les boîtes، يعني طماطم العلب، مغرفه كبيره. خلطتها مليح معاهم، خليتهم يتقلاو شوية، ومن بعد مرقت، طيبت هذيك الدواره والريه، طيبتهم مليح. المدة تاع الطياب تاعها في la cocotte درتها انايا 25 دقيقة تاع باش نكون sûre باللي طابت. تقدروا 20، فهمتوا، 20 دقيقة ولا، بصح انا 25 دقيقة شغل ضمنت طيابها، فهمتوني. Bien sûr هكذايا عاودت حليتهم بعد la cocotte بعد 25 دقيقه، لقيت كلش طاب الله يبارك. حطيت لها شوية القرعة والبطاطا. البكبوكه تجي معاها القرعه، كاين اللي يديروا لها القرعة واللفت، كاين اللي يديروا لها غير اللفت، كاين اللي ما يديروا لها والو، يخلوها غير كيما راهي. هذيك اللي تخليها غير كيما راهي ما ديريش بزاف الملح يا بنتي، ياك. ديري غير شوية يعني ملح parce que تكون غير شطيطحه برك. هادي شطيطحه بصح فيها قرعه وبطاطا. كيما شفتوا درت القرعة البطاطا، غلقت عليها 10 دقائق، ومن بعد كي حليتها واش نقول لكم، كلش زبدة ما شاء الله. وحاجه نسيتها دوك كي شفت الحشيش تفكر، ديروا كمشه منيحه، يعني حفنة منيحة تاع الحشيش كي تكونوا تقليو في الدواره مع الريه في الاول. يعني راهي مصوره معاهم برك، انا نسيت ما قلتهاش. وكي طيب bien sûr حطوا لها حبيبه حار طيب معاها. ومن بعد ديروا كي طيب كامل وطفوا عليها، حطوا شوية حشيش من الفوق مقطع وبصحتكم. شوفوا واش نقول لكم، البنه اي باينة déjà. وكي قعدت حطيتها في هاد الطنيجره، يعني parce que كي درت quantité مليحة الله يبارك، حطيتها في الطنيجره وشوفوا الله يبارك كيفاش جات معسله تقطر بالبنه. هذيك الكروية تزيد لها بنه على بنه. ديروا كمية مليحة تاع الكروية وكمية مليحة تاع الحشيش، هذا هو الدواء تاع البكبوكه. في الاخر واش نقول لكم، تنساش تشتركوا. سلام.